برضو كان في حد بيقول الحمل المتكرر وعلاقته بالفتق، ان الحمل المتكرر او حمل في التوينزات او التريبلت ده بيسبب الفتق او من عوامل الفتق. هل ده صحيح ولا لا دي مش خرافه. ده؟ لا دي مش خرافه. دي صح. الحمل بيشتغل، الحمل والولاده وخصوصا الولاده الطبيعيه مش بيسببوا الفتق. احنا زي ما قلنا سبب الفتق غير مش معلوم. هنتكلم فيه، بس بنقول عوامل بتساعد حدوث الفتق. اللي بيساعد ان انا حمل متكرر في توينز ولا تريبلت زي ما بتقول، بتعمل استريتش، بتشد العضلات قوي فبتضعفها. تمام. دي اول حاجه. تاني حاجه لو واحده ست وبتولد طبيعي فهي بتحزق، الحزق ده بيزود الضغط جوه البطن فبرضه بيساعد ان الفتق يظهر. فكل ما يكون في حمل متكرر مره واثنين وثلاثه، ولاده طبيعيه مره واثنين وثلاثه، كل الحاجات دي بتساعد ان الفتق يظهر، بس هي مش سبب. تمام. لان ممكن واحده والده 10 مرات وما يجيلهاش مجلاش فتق، فتق صح. واحده من اول حمل جالها فتق. طق العرق زي ما بنقول صح. يعني. تمام. فهي برضو السبب مش الحمل، مش سبب مباشر بس عامل مساعد. اخر حاجه بقى يا دكتور بيتكلموا عليها، فكره ان الفتق كده كده هيرجع بعد الجراحه، سواء هيرجع على طول او هيرجع بعد شهر او بعد شهرين. هل ده الموضوع ده صحيح ولا لا هو زمان كان بيقول ان هيجي له فتق وحتى لو عمله هيرجع تاني، فناس بتقول لك ما تعملوش، ما هو هيرجع تاني. ايوه صح. لا الدنيا اكيد اتغيرت يعني. زمان الكلام ده انا كنت بسمعه في السبعينات مثلا واحنا اطفال صغيرين كنا نسمع كده، بس هي القصه ان الجراحه نفسها اتغيرت، نوع الشبكه اتغير، طريقه الاصلاح الفتق حتى لو كان بالجراحه العاديه اتغيرت، فما عادش ان الفتق لازم يرجع. نسبه ارتجاع الفتق بعد اصلاحه جراحيا نسبة مثلا بنقول من 2 ل 6%، وده نسبة مش قليلة، وده في الأماكن اللي هي متخصصة ده في الجراحة التقليدية. ده الجراحة التقليدية. فتح. لما نيجي بقى للإيرا الجديدة إنه إحنا بنتكلم في المنظار، لو الفتق متصلح كويس ودكتور عامل كل احتياطاته معمولة كويس بيطلع من العملية ويقول لك الفتق ده مش هيرجع إن شاء الله، مش هيرجع تاني. تمام. والفتق لما يتعمل بالمنظار لو رجع تاني بيرجع على ترابيزة العمليات أو بيرجع يوم العمليه، بيطلع من العمليات يلاقي الفتق ما تعملش. ده مشكلته ايه؟ ان انا اخترت شبكه مقاسات مش مظبوطه، اتثبتت في مكان مش مناسب قوي للفتق، يعني ما خدتش احتياطاتي وانا شغال. تمام. علشان كده بنقول لو حد بيشتغل جراحه مناظير بيصلح فتق ومتدرب كويس على العمليه دي، نسبه الارتجاع منه تكاد تكون صفر. مفيش حاجه صفر، بس هنقول تكاد تكون صفر. دكتور كويس وشبكه دكتور كويس متدرب كويس واخد احتياطاته تمام، شغال بالمنظار. تمام يا دكتور، وضحت الرؤيه كده يا دكتور.